أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد، ويعطي دون ما حدي جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أوارا؟ ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا؟ فقل يا رب بلغني لدار الخلد والأمن، ونفس كربتي عني وجنبني أذى الدنيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه، ولا يرضى له العصيان فانظر كيف تعصيه. فمن تبدي له الشكوى ومن ترجوه ما تهوى، ومن في عفوه السلوى على ما كان في الدنيا.